السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول فيسكاليتي دونتربريز الخاص بالسيمستر 5. في هاد لا فيديو دي ان شاء الله غنشوفوا واحد البارتي اللي مهمة من البارتي تاع التيفيا، واللي هي بالضبط تيفيا نو ابارونت. دونك بصراحة هاد البارتي ما كانش في البروغرام انني نديرها في لي فيديو، ولكن نظرا للطلب ديالكم بزاف تاع الطلبة طلبوني باش ندير هاد لا فيديو حينتاش داخله في لي زيكزامان. هذاك الشيء علاش اضطريت انني نديرها. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو هادي غنشوفوا شنو هي التيفيا نون ابارونت، علاش كنستعملوها، امتى كنستعملوها، وكيفاش كنحسبوها. هادشي هذا كامل غنشوفوا في هاد لا فيديو دي ان شاء الله. كل ما عليكم انكم تركزوا معايا، ويلا نبداو على بركة الله. بداية غادي نتعرفوا اولا اشنو كنعنيو بالتيفيا نون ابارونت. دونك بالنسبة للتعريف تاع التيفيا نون ابارونت هو كالتالي. دونك لا TVA non apparente كتكون خصوصا dans la transformation des produits agricoles acheter leurs produits sans subir de TVA, mais quand elle les transforme en produits finis, par exemple comme les confitures, العصير ou la sauce, elles doivent acquitter une TVA collectée au trésor. بكل بساطة TVA non apparente اللي هي كتطبق على لا ترانسفورماسيون دي برودوي اغريكول. دونك فاش كنشريو واحد لي برودوي، واحد المنتوجات اللي هي فلاحية، باغ اكزومبل الليمون، بطاطا، وحتى بالنسبة لمطيشة باغ اكزومبل. دونك هادو سو سون دي برودوي اللي هما اغريكول acheter leurs produits sans subir de TVA. حنا قلنا بأنه les produits agricoles ce sont des produits de première nécessité. هذاك الشيء علاش ce sont hors champ d'application، ما كتطبقش عليهم TVA. يعني حنا كمواطنين باغ اكزومبل كنشريو هذيك الخضره بلا TVA، وكذلك حتى هما الشركات كيشريوها sans subir de TVA، يعني كيشريوها او تاكس. هذه الحاله الاولى. دونك هاد لي زونتربريز هادو كيشريو لي برودوي اغريكول كيما قلنا مطيشه، الزيت، الليمون، وحتى بالنسبه البطاطا حتى هي. دونك كيشريوها بلا تيفيا، ولكن مي كون الي ترانسفورم اون برودوي فيني، فاش كيديروا ليه واحد ترانسفورماسيون باغ اكزومبل المطيشه كنرجعوها واحد لاصوص، هنا كنديروا واحد لا ترانسفورماسيون. باغ اكزومبل يا اما مثلا التفاح كيولي كونفيتير ولا شي حاجه بحال هكا، ولا كيولي عصير ولا صوص. دونك هنا فاش كيتحول واحد الماتيير بروميير ولا واحد لو برودوي اغريكول كترانسفورما، كتوقع ليه واحد لا ترانسفورماسيون، هنا كيولي دواف اكيتي اون تيفيا كوليكتي او تريزور. يعني هنا كتولي مفروض عليه واحد التيفيا. يعني فاش كنشري انا بطاطا باغ اكزومبل كما هي، يعني بطاطا عاديه، في هذه الحاله هذه كتكون بالاور تاكس، ولكن فاش كندير ترانسفورماسيون وكنرجع شيبس باغ اكزومبل، راه هنا كتولي داخله فيها التيفيا. دونك هذيك التيفيا يعني هي اللي كتبيع لونتربريز اللي كليون. دونك هذه راه التيفيا فاكتوري ولا التيفيا اكزيجيبل، يعني l'entreprise خاصها تفيرسيها للتريزور بوبليك. Donc, alors elle se trouve une situation où ils sont obligatoirement imposables sans qu'ils puissent récupérer la TVA qu'ils n'ont pas effectivement payé. Donc في هذه الحالة هذه كيكونوا هاد الشركات مجبر عليهم انهم يفيرسيو هذيك التيفيا للدولة، ولكن في الجهة المقابلة ما عندهمش الحق انهم يسترجعوا التيفيا سون كيل بويس ريكوبيري التيفيا. علاش؟ حيتاش هما اصلا ما خلصوش التيفيا، حيتاش هما اصلا شراو هذيك لي برودوي اغريكول بالاور تاكس. يعني غادي يبيعوا بالتي تي سي، غادي يبيعوا بالتيفيا، وهذيك التيفيا غادي يفيرسيوها للتريزور بوبليك. ولكن فاش غنجيو التيفيا ريكوبيرابل اللي عند الحق لونتربريز انها تسترجع، غنلقاوها ديما كتساوي زيرو. علاش؟ حيتاش هي اصلا شرات هذوك لي برودوي ديالها، لي برودوي اغريكول كما قلنا بطاطا، مطيشه، الليمون، كاملين شراتهم بالاور تاكس. دونك هنا ما عندها حتى شي حاجه ما تسترجع. De ce fait, le fisc décide en vue d'une justice fiscale de leur donner le droit de déduire une TVA appelée la TVA non apparente. Donc هنا القانون ولا la fiscalité عطاتهم واحد لافونتاج، يعني بحال باش ترجع للمساواة ما بين جميع الشركات، عطاتهم واحد لافونتاج انهم عندهم الحق يسترجعوا واحد المونطون من تيفيا اللي سماوها التيفيا نون ابارونت. دونك بكل بساطه هاد لي زونتربريز تيكونوا كيشريو بالاور تاكس وكيبيعوا التي تي سي، هذيك التيفيا اللي كيبيعوا اللي كليون كيفيرسوها للدوله، ولكن ما كيسترجعوا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت شراو هما اصلا لي برودوي اغريكول ديالهم بالاور تاكس، وهنا كتدخل الدوله وكتعطيهم واحد لافونتاج انهم عندهم الحق يسترجعوا واحد المونطون اللي كنسميوه تيفيا نو ابارونت. هذه بكل بساطه هي تيفيا. دونك خلاصه على هذا الشيء كما قلنا دابا،
باغ اكزومبل الشركه كتشري دي برودوي اغريكول مثلا الليمون مطيشه وكذلك بالنسبه للبطاطا. دونك هنا هادو المونطون كامل كتشريهم بالاو تاكس يعني ما فيهمش تيفيا حيت سو سون دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي كي سو سون اور شون دابليكاسيون يعني ما كتدخلش فيهم تيفيا. دونك هنا كتجي الشركه كتشري هاد لي بيان هادو كاملين بالاو تاكس وبالتالي كدير ليهم واحد ترانسفورماسيون وكتبدل ليهم الهيئه ديالهم. دونك فاش ما كيبقاوش اون ليطا كما هما فاش كتبدل لهم الهيئه ديالهم راهم كيوليو تي تي سي. باغ اكزومبل الليمون كنرجعوها عصير ولا مطيشه كنرجعوها في صوص في لابواط ديالها وكذلك بالنسبه للبطاطا كنرجعوها دي شيبس. دونك هنا كتشرى بالاو تاكس ولكن في لافونت كتباع بالتي تي سي وهذاك الشيء اللي قلنا التيفيا اللي كتبيع لونتربريز لي كليون كتفيرسيها للدوله. ولكن فاش كنجيو التيفيا ريكوبيرابل راه ديما او تاكس يعني هذيك لي برودوي شراوها او تاكس ما عندهمش الحق انهم يسترجعوها. دونك بكل بساطه اون ريزومي هذه هي التيفيا نو ابارونت. ودابا نشوفوا هاد لا ديدكسيون سولون ان كتحسب كيفاش كنحسبوها. فبالتالي هنا كنحتاجوا واحد الكويفيسيون ولا واحد البورسونتاج اللي سميتو البروغاتا. دونك تقريبا نفس البرانسيپ كما شفنا البروغاتا من قبل. دونك بحالو تقريبا. دونك اول حاجه خاصنا نديروها باش نحسبوها التيفيا نون ابارونت. اولا خاصنا نحسبوا واحد البروغاتا اللي هو كتكون لا فورمول ديالو كالتالي. اولا كنشدو لي زاشا دي برودوي اغريكول نون ترانسفورمي يعني شحال لو مونطون اللي شرينا تاع هذوك لي برودوي نون ترانسفورمي مثلا كيما هما اون لاطا ديالهم مثلا المطيشه باقا هكاك الليمون وكذلك حتى بالنسبه للبطاطا. دونك شحال شرينا تاع لي برودوي اغريكول نون ترانسفورمي كيف ما هما في نفس الهيئه ديالهم كنزيدو عليهم لو ستوك انيسيال وكنقصوا لو ستوك فينال. دونك هادي هو لو نيميراتور. كنقسموا هادشي هذا كاملو على لو شيفر دافير سور لو مارشي ناسيونال ولكن اون تي تي سي. كنقسموه على شحال لي فونت اللي بعناهم في المارشي ناسيونال اون تي تي سي ولكن الشيفر دافير تاعاش تاع هادوك لي برودوي اغريكول. دونك هادوك لي برودوي اغريكول راح جبناهم عندنا ودرنا لهم ترانسفورماسيون وبعناهم. دونك لو شيفر دافير تاع هادوك لي برودوي اغريكول اللي درنا لها ترانسفورماسيون ولكن المونطون اون تي تي سي. وكنزيدو في هادشي اللي كنزيدو غير في الكا تاع ليكسبورطاسيون كنزيدو لو شيفر دافير تاع ليكسبورطاسيون يعني شحال هو لو مونطون تاع لي فونت ديالنا على ليكسبور بالنسبه للخارج. وكنزيدو عليها لا تي في افيكتيف. لا تي في افيكتيف بكل بساطه هي لا تي في استيمابل ولا بكل بساطه حيت حنا عارفين بلي ليكسبورطاسيون ديما كتكون اون نور تاكس هادشي شفناه. دونك ليكسبورطاسيون ديما كتكون اون نور تاكس وهنا كنزيدو تي في افيكتيف اللي هي حيتاش خاصنا ديما في التحت نحسبو بالتي تي سي. دونك ليكسبورطاسيون كتكون اور تاكس وكنزيدو التيفي ديالها كنديرو غير واحد ليستيماسيون. باغ اكزومبل كنشدو الشيفر دافير وكنضربو في 20% باش تعطينا شحال تي في افيكتيف حيت ديما في الدينوميراتور خاصنا نخدمو بالتي تي سي. دونك هذه هي لا فورميل تاع البروغاتا. اول حاجه خاصنا نخرجوها هي البروغاتا. ثانيا خاصنا ندوزو ليطاب الاولى اللي هي كنكالكوليو لا باز ولا تي في نون ابارونت. دونك شنو هو المونطون اللي كنبازيو عليه باش تخرجنا تي في نون ابارونت. تاني ايطاب اللي هي كنكالكوليو شحال هي لا تي في نون ابارونت. و راه ثالث ايطاب اللي هي كنشوفو لا تي في دو يعني شحال غادي نفيرسيو للدوله. دونك بالنسبه لا فورمول تاع لا تي في دو كتبدل كتزاد فيها واحد الحاجه. دونك القاعده اللي كنا شفنا ديجا هي تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل ولكن كنزيدو نقصو من تي في نون ابارونت وكنزيدو نقصو الا كان شي كريدي دو تي في. دونك تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل كنا ديجا شفناها. دابا كنزيدو نقصو هذيك تي في نون ابارونت يعني بحال لونتربريز هذيك لا تي في نون ابارونت كتستافد منها ما كتفاساش للدوله وانما كتخليها عندها يعني افونتاج بالنسبه ليها. وكريدي دو تي في يعني الا كان باقي لونتربريز كتسال الدوله من الشهر اللي فات ولا من التريمستر اللي فات. دونك باش توضح الفكره نشوفوا واحد ليكزامبل. الوغ بالنسبه ليكزامبل اللي عندنا هنا عندنا واحد لونتربريز سميتها فخوي اللي هي سوسيتي انونيم. دونك هنا هاد لا سوسيتي اللي سيتوي دون لا زون اندستريال دو كازا كاينه في كازا اي سبيسياليست دون لا نيغوس دي فخوي اي ليغوم. دونك هنا متخصصه في لي فخوي اي ليغوم وكدير ليهم لا ترانسفورماسيون. Elle commence à transformer certaines de matières premières en produits de conserve يعني كتشد دي برودوي اغريكول كيما هما وكدير لهم لا ترانسفورماسيون. باغ اكزومبل كتشد الليمون كترجعو عصير البطاطا كترجع ان شيبس
وبالنسبه للمطيشه كترجع اون صوص طوماط باغ اكزومبل. الوغ بالنسبه لهاد او تيتر دو ليكزارسيس تاع 2020 لونتربريز فو ريمير لي دوني سويفون. عطاونا هاد لي زانفورماسيون سويفون. بالنسبه لي زاشا دو برودوي اي دي فروي اي ليغوم، دونك شحال شراو تاع الفواكه والخضر اون ليطا يعني كيما هما باقيين خضره، اللي هو الشيفر القيمه تاع دوك لي زاشا 4 مليون و500 الف. بالنسبه للستوك انيسيال دو فروي اي ليغوم عطاونا هو 600 الف درهم، وبالنسبه للستوك فينال هو 250 الف درهم. الوغ بالنسبه لي فون دو برودوي فيني اون نور تاكس، دونك هادوك لي برودوي اغريكول اللي كانوا خضره ولا كانوا باقي ليمون ولا باقي بطاطا، لي فون ديالهم هما فقط هو اون نور تاكس عطاتنا القيمه ديالهم هو 32 مليون درهم، 32 و400 الف درهم. هذا هو لي فونت تاع هادوك لي برودوي اغريكول اللي درنا لهم ترانسفورماسيون ومبعناهم. اوكي. وبالنسبه او تيتر دو لو موا جانفيي 2020 في شهر يناير 2020 l'entreprise réalisait pour l'ensemble des activités le vente en l'état et les ventes après transformation un chiffre d'affaires de 1 million et 200 000 dirhams au taxe. Donc بالنسبه لهاد لو مونطون هذا 32 مليون و 400 الف بالنسبه لا فون دو برودوي فيني، يعني هادوك لي برودوي اللي درنا لهم ترانسفورماسيون، يعني مثلا هذيك مطيشه هذيك بطاطا هذاك الليمون هادوك فقط. حيتاش هنا حددنا بالضبط هادوك لي برودوي فيني اللي درنا لهم ترانسفورماسيون. اما بالنسبه لهذا المونطون الثاني اللي هو مليون و200 الف اللي هو في شهر يناير، هذا المونطون هذا كيجمع لي فونت اون ليطا اي لي فونت ابري ترانسفورماسيون. دونك سوا كنا كنبيعوه كيما هو، مثلا كنا كنعاودوا البيع في هذيك مطيشه كيما هي، ولا ترانسفورميناها. دونك غير باش توضح لكم الفكره ونعرفوا بالضبط كل مونطون فين كنستعملوه. دونك لو ترافاي افير هو اولا خاصنا نكالكوليو البروغاتا، حيت ضروري هي اول حاجه خاصنا نديروها دو ديدكسيون دو لا تي في نون ابارونت. وثاني حاجه هي نشوفوا شحال هي لا ديكلاراسيون دو تي في، شحال هي لا تي في دو بالنسبه لهاد الشهر هذا. اوكي ندوزو نشوفوا لا كوريكسيون. او دونك اولا كنشوفوا البروغاتا هي اول ايطاب خاصنا نديروها. بالنسبه للبروغاتا كيف ما قلنا بالنسبه لا فورمول ديالها، اولا كنسدو لي زاشا دو فروي، شحال شرينا تاع لي فروي و ليغوم اون ليطا بروت يعني كيما باقيين كيما هما 4 مليون و50 الف 500 الف. دونك هي 4 مليون و500 الف، كنزيدو عليهم ستوك انيسيال اللي هو 600 الف درهم، وكنقصو ستوك فينال اللي هو 250 الف درهم. دونك 4 مليون و500 الف زائد ستوك انيسيال اللي هو 600 الف ناقص ستوك فينال اللي هو 250 الف درهم. هاد الشيء هذا كامل كنقسموه على شنو؟ كنقسموه على الشيفر دافير تاع لي فونت. كنا قبيله ذكرنا بانه هاد لي فخو هاد لي ليغوم درنا لهم لا ترانسفورماسيون وبعناهم وسميناهم دي برودوي فيني. دونك هادوك لي فونت تاع هادوك لي برودوي اي لي ليغوم عطانا واحد لو مونطون اون نور تاكس اللي هو 32 مليون و 400 الف. دونك هذا اون نور تاكس غنضربوه في 1.2 باش يعطينا بالتي تي سي. وبالنسبه للاكسبورطاسيون ما عطاونا حتى شي انفورماسيون. دونك حنا دابا غير في المارشي ناسيونال. دونك فاش غادي نحسبوا هاد لا فورمول هادي غتعطينا البروغاتا هي 12.27%. هذا هو البروغاتا. دونك اول حاجه كنديروها ولا بروميير ايطاب كنديروها من مورا ما كنحسبوا البروغاتا هي كنكالكوليو لا باز دو لا تي في نون ابارونت. كيفاش كنديروا ليها؟ بكل بساطه كنشدو هذاك لو شيفر دافير اون نور تاكس كنضربو في بروغاتا. منين جبنا هاد لو شيفر دافير اللي هو في هذاك لو موا، حيت في لو موا جانفي لو شيفر دافير ديالنا كان هو 100 مليون و200 الف درهم، سوا اللي بعنا هادوك لي فروي اي ليغوم سوا بروت ولا ابري ترانسفورماسيون. دونك هنا جمعناهم بجوج، حيتاش قلنا في الاول بالنسبه هاد لي فونت هادو راهم خاصين بهادوك لي فروي اي ليغوم اللي بدلناهم. اما الشيفر دافير الثاني مليون و200 الف راه جامع كلشي، سواء هذاك الشينيت اللي بدلنا اللي ترانسفورميناه ولا اللي بعناه كيما هو. دونك كيفاش كنديروا الكالكوليو لا باز تاع تيفيا؟ كنشدو الشيفر دافير اللي هو مليون و200 الف تاع داك الشهر كنضربوه في البروغاتا ديالنا اللي هي 12.47%، كتعطينا 149640 درهم. دونك هذا هو لا باز تاع تي في نون ابارونت. وباش نكالكوليو ثاني ايطاب اللي هي شحال تي في نون ابارونت، بكل بساطه كنشدو هذاك لو مونطون اخر واحد خرج لينا اللي هو 149640 كنضربوه في 20% كيعطينا
29,928 درهم. وثالث ايطاب واخر حاجه هي التيفيا دو. كيف ما قلنا تيفيا دو هي التيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل. تيفيا ريكوبيرابل ديما كتساوي زيرو. علاش؟ حيتاش شرينا اصلا هذوك الفخوي اي لو ليغوم بالاور تاكس، دونك ما عندنا ما نسترجعو. دونك اوتوماتيكمون كنديرو تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا نو ابارونت ناقص كريدي تيفيا الا كنا باقيين كنساوي الدوله من الشهر اللي فات ولا من التريمستر اللي فات. دونك بالنسبه للتيفيا فاكتوري كيفاش كنديرو كنحسبوها؟ دونك حنا عندنا دابا التيفيا نون فاكتوري بالنسبه لهاد لو موا جونفي. دونك الا مشينا للشيفر دافير تاع لي فون ديالنا غادي نلقاو هو 1,200,000 درهم. دونك هادي او تاكس الا ضربناها في 1.2 اللي باش تخرج لنا تي تي سي غتخرج لنا هي مليون، غادي تخرج لنا 1,440,000 تي تي سي. دونك 1,440,000. فبالتالي هادي تي تي سي باش دونك هنا عندنا المونطون تي تي سي وعندنا المونطون او تاكس. غادي نشدو هاد 1,440,000 غادي نقصوه من 1,200,000 غادي تخرج لنا تي في فاكتوري هي 240,000 درهم. دونك غادي نقصو منها تي في نو ابارونت اللي هي خرجت لينا هنا 29,000 درهم و928 درهم ناقص زيرو حيتاش كريدي تي في في هاد الحاله ما عندنا حتى شي حاجه. دونك التيفيا دو تيفيا اللي غادي تفيرسي هاد لونتربريز للدوله هي 210,072 درهم. دونك باش تعرفوا الاختلاف، من قبل كانت غادي تفيرسي للدوله 240,000 درهم ولكن نقصات هذيك تيفيا نو ابارونت، يعني ولات غادي تفيرسي لها فقط 210,000 درهم. فبالتالي بحال هنا عطينا واحد لافونتاج انه هاد لا ديفيرونس هادي بيناتهم بحال ربحاتها هاد لونتربريز هادي باش تولي واحد ليغاليتي وكذلك واحد لا جوستيس ما بين كاع لي زونتربريز. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا تيفيا نو ابارونت. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنحسبوها. ودمتم في رعايه الله ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.